أكلك لفاكهتين يقتلك ولا لا؟ هل فعلا قالوا في ون بيس إن اللي ياكل فاكهتين هل فعلا إن داخل جسدك إذا أكلت فاكهة الشيطان سيكون شيطان؟ أم هذه مجرد خرافة؟ ومن هو أول شخص في ون بيس شرح فواكه الشيطان وما حد غير كلامه لحد الحين؟ وهل فعلا قبل لا تيتش يأكل فاكهتين ظهر دليل يثبت ان اكل فاكهتين لن يقتلك؟ وليش الملابس تتفاعل مع فاكهة الشيطان ما تتمزق اذا كبرت شخصية او صغارة؟ فاكهة الشيطان هل هي علمية ام قوة اسطورية ام خرافة؟ راح اشرح لكم في الحلقة كل اللي اقدر عليه. السلام عليكم، وجيتكم في حلقة نشرح فيها فواكه الشيطان بشكل مبسط. هي أحد عوامل القوة الموجودة في أنمي ون بيس، مثل ما هو موجود عندنا مثلا الشاكرا، لا تقارنون الشاكرا بالهاكي، غير مثل الشاكرا، الجيتسو، الكي وما إلى ذلك. لكن بعدين تطور الموضوع إلى أكثر من كذا. لما ظهرت فواكه الشيطان أول ما تكلموا عنها كأنها خرافة في الأزرق الشرقي، ولما تكلم عنها القائد مورغان مما يدلنا أن في أماكن موجودة خارج الجراند لاين معلوماتهم ضحلة لدرجة أن كابتن في المارين يتكلم عنها وكأنها خرافة، ويتفاجأ أن لوفي عنده الفاكهة هذه. بعد الجراند لاين نتفاجأ أن فاكهة الشيطان موجودة، أو من قبل الجراند لاين بشوي إلى بعد الجراند لاين كل ما قربوا منه يزيد معلومات الناس عن فاكهة الشيطان وكأنها لها شيء علاقة بالجراند لاين. القائد مورغان وغيره تكلموا أنها حاجة لها قدرة بالقوة وانتشارها راح يكون في الجراند لاين، فعلا تكلموا عنها في البداية كذا. لكن من أول شخصية شرحت عن فواكه الشيطان في ون بيس في ذكريات شانكس وباجي؟ الوحيد من ذيك الفترة إلى الآن اللي شرح فواكه الشيطان بمنظوره هل هو إشاعة ولا هذه الحقيقة، الوحيد اللي شرح فواكه الشيطان بالمنظور الخرافي هو شانكس، لما قال الباقي إنها فاكهة تناسلت من شيطان البحر. شيطان البحر تناسلت منه الفواكه هذه، وكل فاكهة لديها قوة تمنحك إياها إذا أكلتها، لكن إذا أكلتها سيغضب عليك البحر ولن تستطيع السباحة. التفسير الوحيد لقوة فواكه الشيطان في ون بيس كان هو كلام شانكس. شانكس له علاقة بقبعة القش، شانكس له علاقة بطاقم روجر، شانكس شرح عن فواكه الشيطان، وشانكس الوحيد اللي بكى عندما ضحك روجر لما رجع روجر من لافتيل وعلم شانكس. شانكس الوحيد اللي بكى. ما هو سير شانكس؟ وهل الكلام اللي قاله شانكس البقي حقيقة أم مجرد تلاعب من شانكس بالأساطير والخرافات؟ اللي احنا فهمناه من فواكه الشيطان راح تمنحك احدى قوى ثلاث. القوة الاولى تمنحك القدرة على التحكم بالاشياء او التحول الى شيء غير عنصر اساسي. ركزوا معي، التحكم بالاشياء او اصدار اشياء او التحول الى شيء لكن هذا شيء غير عنصر اساسي. العناصر الاساسية مثل الرياح، الارض، النار، الماء ومشتقاتها، طبعا النور، الظلام ومشتقاتها، العناصر الاساسية الطبيعية. هذه قوة اخرى. التحول إلى عنصر غير أساسي مثل السم مثلا، أو التحكم فيه أو إصداره، أنت راح تكون في نمط فاكهة الباراميسيا. لو تشوف شخصية قدامك تتحول مثل اللوجيا لكن العنصر اللي تتحول عليه ليس عنصر طبيعي أساسي فهو أيضا باراميسيا. كدليل عندنا كاتاكوري فهو جسمه كأنه يتحول إلى الموتشي. عندنا أيضا تريبل جسمه يصدر المخاط هذا بشكل غير طبيعي. عندنا أيضا لوفي جسمه يتحول إلى كالمطاط، مع أن جسمه يتحول ويكون سائل أو شبه سائل في حالة لوفي، إلا لأن عنصر غير طبيعي أساسي فهو باراميسيا. أما إذا كان عنصر تحولك تحول هنا مو مجرد إصدار، لا، لابد أن تتحول إلى عنصر طبيعي أساسي، فأنت من فاكهة اللوجيا وليست الباراميسيا. حتى لو أنك تخترق وتتألم مثل تيتش فهي لوجيا، لكن لها استثناءات معين. أما إذا كنت تتحول إلى مخلوق، سواء كان المخلوق هذا موجود فأنت فاكهة الزون. إذا كان تحولك إلى مخلوق منقرض فهي اللي تسمعون يسمونها في ون بيس ايشنت زون. من المخلوقات المنقرضة مثل الماموث هذا ايشنت زون. الديناصور ايشنت زون. ايشنت أي منقرض
تاريخي. وعندنا النوع الثالث من الزون اللي هو الزون الأسطوري. الزون الأسطوري اللي هم مخلوقات خرافية، ميثيكال زون، مثل انك تتحول الى التنين اللي شفناه عن كايدو، او انك تتحول الى بوذا اللي شفناه عن سينغوكو. لا زال هناك الكثير من الفاكهات الزون الأسطورية، لكن ما هي الأقوى؟ كنوع بحت اللوجيا هي أقوى أنواع الفواكه، لكن أكيد في فاكهة في البراميسيا أقوى من بعض الفواكه في اللوجيا، هذا لما نيجي لها كتفرد. لكن كمجمل اللوجيا أقوى أنواع الفواكه. داخل اللوجيا فاكهة الظلام هي أقوى أنواع الفواكه، لكن لما تيجي لفاكهة ضد فاكهة، كمثال فاكهة البرق عند أن اللوجيا المفروض تكون أقوى من البراميسيا حقت لوفي، لا، هنا فروقات فردية، لأن اللوفي مطاط مضاد للبرق، فصارت فاكهة لوفي أقوى من فاكهة النار. فبشكل عام لما أقول لك لوجيا أقوى، ما نقدر نيجي نقول شخصية معينة أقوى من الشخصية الأخرى، لا، التفرد هنا. بس أنا أقول لك كتصنيف مجمل، اللوجيا أقوى أنواع الفواكه. داخل اللوجيا فاكهة الظلام أقوى أنواع الفواكه. داخل البراميسيا فاكهة الزلازل أقوى أنواع الفواكه. فتيتش الحين عنده أقوى فاكهة في اللوجيا، أقوى فاكهة في البراميسيا. فكتصنيف تيتش يحمل الأقوى لوجيا، وكتفرد تيتش يحمل الأقوى الظلام والزلازل. هل أكلك لفاكهتين راح يقتلك؟ لما بدأت أتكلم عن فاكهتين كان في اجتماع للسايفر بول. الأول قال أنك الفاكهة دي دخلها شيطان، الفاكهة دي دخلها شيطان، لما تاكل الفاكهتين يخرج الشيطان هذا مع الشيطان هذا يتقاتلون. فقال الثاني لا، راح ينفجر جسمك لأنه ما راح يتحمل القوة. أولى إشاعة، الثاني هو الحقيقة. فهم قاعدين يتجادلون، وبلوتشي قال الموضوع ليس أن من سيموت أو هل تقتلك أو هل دخلها شيطان، الموضوع أكبر من كذا. الفاكهة الأولى أعطتك لعنة أنك ما تقدر تسبح، فمن سيخاطر باللعنة الأخرى؟ إحنا ما ندري اللعنة الأخرى، إشاعات. الإشاعة الأولى أن اللعنة الأخرى بيطلع الشيطان مع الشيطان يتقاتلون وتفقد قوة الفاكهة، وإذا خرجت من قوة الفاكهة بتموت. فقال الثاني لا، اللعنة بكون أنه راح ينفجر جسمك. وبلوتشي قال مو مهم شنو اللي بيصير، المهم من بيخاطر ياخذ اللعنة الثانية. مجرد مخاطرتنا بياخذ اللعنة الأولى سيء بما فيه الكفاية، فكيف نخاطر باللعنة الثانية؟ وهذا يدل عليه كلام ماركو لما سأل أو تساءل عن تيتش كيف قدر، قال طبيعي قدر، احنا نعرف تيتش وجسد الغريب. وهالشيء توضح لنا أكثر لما شفنا ذكريات تيتش في طاقم الوايت بير أنه ما كان ينام. إذن ما هي اللعنة الأخرى اللي تسببها لك الفاكهة الثانية؟ لما تيجي تشوف تيتش تشوف مثلا أنه دائما قاعد في الظل، حتى أنه أخرج هذا مدمرات العالم ودائما في الظل أو داخل البيت، وكان حاط حتى زي نظارة الشمس وكأنه يبتعد عن الشمس مثل الفامباير. هل إذا الفاكهة الأولى تحرمك من نعمة الماء، الفاكهة الثانية تحرمك من نعمة النوم؟ ممكن. لكن هل ممكن الفاكهة الأولى تحرمك من السباحة، الفاكهة الثانية تحرمك من النوم؟ فهو ما ينام، فما يحتاج اللعنة هذه، وهو أساسا ما ينام. قد يكون الهواء، قد أشياء كثيرة جسد تيتش يسمح له بالتعامل مع هذا. قد يكون الألم، فاكهة الظلام تسبب له ألم خطير لكنه قادر يتعامل معه. فقد يكون الفاكهة الثانية راح تسبب لك ألم مرير، لكن لجسد تيتش الغريب فهو قادر على تحمل ألم فاكهة الظلام وألم أخذ فاكهة أخرى. مما ينقلنا إلى مرحلة ثانية، هل ممكن أخذ قوة فاكهة الشيطان من شخص آخر؟ نعم، إذا مات شخص تنتقل قوة فاكهته إلى أقرب فاكهة موجودة جنب. إذا أخرجت فقوة الفاكهة بطريقة أو بأخرى من شخص فأنت تقتله. كيف تأخذها؟ الشخصين الوحيدين اللي قدروا يسوونها هم كيهوتي لما أخذ قدرة فاكهة إيس، وعندنا تيتش لما أخذ قدرة الوايت بير. وكيف أخذوا القدرة اللي هو كيهوتي؟ سيزر في حدث بنك هازارد لما قتل شينوكوني، أعتقد اسمه السلمندر حقه كذا، كان حاط في نفس المكان اللي بيقتل فيه شينوكوني فاكهة تنتقل لها القوة. هل يمكن تصنيع فاكهة الشيطان؟ زي ما احنا شفنا ممكن تصنيع فاكهة الشيطان بتقنيات بداها فيجا بانك كملها حاليا سيزر. تصنيع هذا تكون فاكهة مغايرة للشكل اللي احنا عارفينه. شكل فاكهة الشيطان المقارب لحراشف التنين يفرق عن شكل فاكهة الشيطان المصنعة المقارب لجلد السحلية كبقع. لكن إذا انتقلت فاكهة مصنعة زون مصنعة إلى انتقال طبيعي، مات الشخص اللي عنده الفاكهة المصنعة وانتقلت إلى فاكهة أخرى، تتحول إلى فاكهة حقيقية غير مصنعة. وهذا شيء شفناه لما مات شينوكوني، انتقلت قوتها إلى فاكهة كان حاطها يمه سيزر،
فتحولت الفاكهة إلى فاكهة حقيقية، مما يعني أن سيزر يبدأ بفاكهة معيوبة بعدين ينقلها إلى فاكهة أمريكان يزرعونها توانتا الكيهوتي فتكون فاكهة كاملة. نيجي نشوف عيوب الفواكه المصنعة في جيش كايدو، أن التحول جزئي في جسدهم، مما يأخذنا الآن إلى فاكهة الزون. الزون له أنماط كثيرة في التحول، مثل ما اللوجيا له أنماط، البراميسيا له أنماط، الزون له أنماط. الزون في عندنا التحول الكامل، وعندنا التحول المدموج أو الهايبر، نصك إنسان والنص الآخر كامل. فاكهة الزون تعزز قدراتك اللي أنت تحملية، قدراتك الدفاعية، الهجومية، السرعة. لما أكون في طور الهايبر تعزز أكثر. أفضل من شفناه في طور الهايبر كان روب لوتشي. الملابس، ليش لما الشخص يكبر زي تشوبر نشوفه ملابسه تكبر معه، لما يصغر تصغر معه؟ ليش لما يحترق ما تحترق الملابس ولا كأنها صار عليها شيء، بحيث انه يحترق جسمه كله بعدين يرجع وملابسه عليه؟ هل فاكهة الشيطان موجودة في الDNA لدرجة ان حتى ملابسك اللي لمست الDNA حقك تتفاعل معها؟ كان هذا تحليل عميق، لكن أودا صرح انه لا، ليس هذا السبب. أودا قال انا جعلت الملابس لا تتأثر بفاكهة الشيطان، يعني ما تتدمر، لأني خفت من وجود العري وأنا أرسم المانجا كبداية. الحين مطنش هو، لكن كبداية قرر أنه يتجاوز عن هالشيء على أساس لا يضطر أن كل مرة يتحول الشخص يراجعه عاري من جديد أو يراجع بشكل كوميدي على ملابسه. خلاص خليت الملابس ما تتأثر، لا لسبب آخر. طيب فاكهة الشيطان هل هي في الDNA في حمضك النووي؟ كلا. والدليل على هذا إنها ليست موجودة في جيناتك وحمضك النووي. مقرها أن البيجمم هي كانت أول مستخدم فاكهة شيطان نشوفها بعد اكتسابه لقدرة فاكهة الشيطان ينجب. يعني كيف نعرف أن هذا مثلا عنده ولد، هذا عنده ولد، بس هل أنجبه قبل بعد ما ندري. البيجمم هي الوحيدة اللي شفناها أخذت فاكهة الشيطان ومن ثم تزوجت وأنجبت، وأبنائها ما عندهم من قدرتها الأساسية شيء، وما تأثروا لما أكلوا فاكهة شيطان بأنهم مستخدمين قدرتين، لا. فهذا يدل أن المكان الرئيسي لفاكهة الشيطان ليس الحمض النووي بينما هو روح. والدليل على أنه روح شيئين: الأول أن مجرد قضمك لفاكهة الشيطان كما صرح أودا تنتقل القدرة لك، لو أنه في الحمض النووي لا، لابد تاكلها تبلعها تنتظر حتى تمتزج معك تهضم وتكون في جهازك الهضمي، جهازك المناعي، جهازك الدموي. لكن لا، مجرد قضمك لا تنتقل لك القدرة. أيضا دليل آخر بوك تحلل جسمه، تحلل كل شيء، وليس جسمه من اجتذب الروح، لا، الروح كانت تبحث عن الجسم، فالقدرة موجودة في الروح وليست في الجسد. فهذه من الدلائل أن الفاكهة أمر روحي وليس أمر عضوي. من راح يشرح لنا الفاكهة؟ لما سأل أودا متى راح تشرح لنا الفاكهة، قال في العالم الجديد ستظهر شخصية تشرح لنا الفاكهة، وما زلنا بانتظار ظهور هذه الشخصية. سؤال يتردد كثير: لو اثنين أكلوا الفاكهة في نفس الوقت، واحد أخذ فاكهة الشيطان أخذ القوة، جه الثاني أكل الباقي، لن يستفيد شيء. حسب ما صرح أودا كاتب المسلسل أن الشخص الآخر لن يستفيد سوى الطعم السيء. وقال أيضا أنك لا تحتاج إلى ابتلاع الفاكهة وأكلها كاملة، مجرد قضمة واحدة كافية لانتقال القدرة. الشيء الثالث: لو اثنينهم أكلوا في نفس الوقت، قضموا في نفس الوقت، هنا أقول لك أن الموضوع روحي، الفاكهة ستختار واحد لأن القدرة راح تروح الواحد. أودا ما صرح مين وعلى أي أساس لين تطلع لنا الشخصية اللي تشرح، لكن أنها ستختار شخص واحد، ستنتقل القدرة. ما قال ستختار، قال ستنتقل القدرة لواحد منهم فقط. على أي أساس وليه ما حدد. فهنا أقول لكم أن الموضوع وجهة نظري وتحليلي الشخصي أنا، لها أن الموضوع روحي، فكيف ستختار أحدهما وتنتقل له والآخر لن يكتسب شيء. الفواكه حسب ما صرح أودا نوع واحد، مما يعني أن من هالنوع ما في إلا شخص واحد مستخدم الفاكهة. لكن أودا واضح أنه توسع في الموضوع بعدين بحيث خلى النوع أصناف. يعني مثلا عزكم الله فاكهة الزون اللي تحولك إلى كلب، أي نوع من الكلاب، لأن في أصناف من هذه الكلاب أو فئات. فاكهة الزون تحولك إلى أفعى، أي نوع من الأفاعي. لما نيجي مثلا إلى فاكهة لوجيا الجليد غير عن الثلج، هذه حالة للمادة وهذه حالة للمادة. صار في تنوع: فاكهة النار، فاكهة اللهب، ومقارب لها فاكهة مثل البراميسيا، فاكهة الفرن. توسع فيها الكاتب. طبعا هذه كانت الحلقة البداية لشرح أسرار الغاز وقوة فواكه الشيطان. الحين أعطيتكم النظرة العامة. الحلقة القادمة راح أمسك كل نوع الحالة وأتكلم عنه. انتظروني في الحلقة القادمة راح نتكلم عن البراميسيا، وأتمنى الحلقة عجبتكم. في النهاية أقول معي سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لا تنسون الاشتراك، اللايك والشير، وأشوفكم على خير.